L'équipe، السلام عليكم. جاتنا اليوم نيسان تيدا، راح يشريها السيد، جابها يفيريفي عندنا. كيما العادة لازم نحيو l'admission باش ناكسيديو les bougies، les bobines، و باش نقدرو نديرو تاني le test de compression. تيستينا les bobines، لقينا زوج ماشي تاوعها، هادو الوسطانيين تاع الكريتوا C30، automatiquement ماشي يخدمو bien كيما لازم الحال. لقينا تاني ال niveau تاع ال câblage عيان، هادي شي دينا بالسيليكون، خيوط تاع les injecteurs ديالهم سيليكون، كارثة خاوتي. كيما راكم تشوفوا، même les fiches تاع les bobines وعيانين، وكاين les même لي محروقين، c'est-à-dire طوموبيل شعلت فيها النار. لقينا الحريق même في ال collecteur تاع l'admission، ولقيناه معوج تانيت. كيما راكم تشوفوا هنا l'état تاع les bobines، كي les bobines كي les fiches تاعهم. وندورو les bougies، les bougies لقيناهم عامرين بالزيت على جال joint cache-culbuteur، ولقينا هاد البوجيات طلع الزيت فيها، زيت لداخل من الفوق، وتبان بلي مبدله جديده، تسمى كان طلع لهم الزيت ديراطا تبدلوها. هيا بعد ما درنا هاد les vérifications، نروحو direct la vérification تاع la compression. درنا le testeur de compression تاعنا، طلع مول طونوبيل دوك يضرب لنا ونشوفو 10 bars راه يطلع هنايا. كيما راكم تشوفو خوتي، راه يطلع غير 10 bars. رحنا logiciel نشوفو شحال لازم طلع طونوبيل هاديا، كنت موجدها déjà. Voilà خاوتي، الطونوبيل واش يدخل pression تاع les cylindres في ال maximum تكون 15.1، ال minimum تاعها 12.7 بار. تما هنا خاوتي واش حاب يقول؟ طونوبيل هادي راهي ناقصه compression، c'est pour ça كان يشكي مولاها، يقول لي في الطلعة ما نقدرش نطلع وال tirage ما تيريش. تسمى non seulement عنده les bobines، les faisceaux، les bobines، les bougies، و تاني manque de compression. كيما كان الحال، هذا خونا نوجهولو التحية، خاطر قبل ما يشري جا قلب السيارة ديالو باش ما يرميش دراهمو هكذاك برك. السلام عليكم.